حسنية، أختك راحت لرحمة ربها. كلياتنا على هذا الطريق. البكي والنواح ما رح يغير شيء. ما عم بقدر يا خالة، عم بقدر. أنا مات أبي وأمي وجوزي ما نزلت لي دمعة. أكيد أختك مو أهم من أهلي. بس أختي ماتت بأول عمرها، تعبت وشقيت وانظلمت، آخر شي ماتت حرق. الموت موت، المهم إن نكون مؤمنين بقضاء الله. العمر لك، روحي استقبلي الحريم ببيتك وارجعي على شغلك. بس قبل ما تروحي وانتي حزنانة هلأ بدي إياكي تسمعيني كتير منيح مشان ما تلحقي أختك. مريني يا خالو. إذا بشوفك مرة تانية عم تترقوصي وانتي ماشية بدي كسر لك رجليكي تكسير. هذا مو حكي فاضي وتهديد، لا هي حقيقة وراح تصير. إذا بشوفك عم تتشخلعي مثل بنات الخان بدي كسر لك ركبك وما ترجعي تعرفي تمشي بحياتك. فهمتي ولا ايه؟ أحسن ما لحقك بأختك.